السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده يا ربي. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. كيف ما كتلاحظوا غادي نوجد معكم النوغيت في المنزل، كيجيو رائعين. البنات هادو رانا مطيباهم غير في الفران، ما قليتهمش، يعني بغيتو تقليوهم قليوهم، بغيتو طيبوهم في الفران طيبوهم، كيجيو لذاذ واحسن بكثير من هذوك اللي كتشريو من الزنقه. ونتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، تبعوا الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. لاول مره كتزور قناتي ما تبخلش عليا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلها كل جديد، وشي كومونتيرات هكا زوينين في حالكم. تابعوا الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا على المقادير. المقادير عندي هنا صدر ديال الدجاج، عندي واحد البطاطا مسلوقه، صفر بيضه، وبالنسبه للتوابل الملح، البزار، شويه الكمون، شويه الثومه بودر، وإلا عندكم حتى القزبر مطحون حبوب، وإلا عندكم اعشاب منسمه ديروهم كيجيو زوينين. وبالنسبه لهداك شابليغ كنصايبوه في البنزين حتى هو، هذاك غير الخبز ديال السميده كنيبسو في الفران وكنطحنو. صافي كيف ما كتلاحظوا راه كندير جميع المكونات في هذا الطحان هذا. كما كتشوفوا البطاطا راه مازال سخونه، الدخان ديالها طالع. وكندير واحد 2 معالق ديال لا شابليغ، وغادي نطحن الكل مزيان. كيف ما كتلاحظوا نطحن مزيان حتى تنيل ليا داك الصدر ديال الدجاج مع ديك البطاطا. وإلا بغيتو ديروا حتى الفرماج احمر ممكن ديروه، انا هنا درتهم لكم ساهلين بساطين، وانتوما ممكن تزيدوا فيهم اي حاجه كتنسم، ممكن تزيدوها فيهم. هنا فزقت يدي باش نعرف القوام ديال الخليط واش هو هذاك. صافي هنا كناخذ عندي هنايا داك الخليط اللي طحناه، عندي بيض بيضه، وعندي لا شابليغ والطحين والفرماج. كديروا اي فرماج بغيتو، فرماج حمار، موتزاريلا، فرماج مثلث، اللي بغيتو. صافي وغادي نقطعو بهذا الشكل هذا. وبالنسبه لتماك عندي واحد البلاطو اللي فرشت فيه البلاستيك اللي غادي نوضع فيه الحبات ديال النوغيت. غادي نفزق يدي بالماء، غناخذ واحد شويه من الخليط. بغيتو ديروهم دايرين، بغيتو ديروهم طوالين بهذا الشكل، كيف ما بغيتو ديروهم كيف ما بغيتو تشكلوهم شكلوهم. صافي كندير واحد الطريف هكا ديال الفرماج في الوسط، كنسد عليه مزيان وكندوزهم في الطحين، ومن بعد كنعاودهم في البيض ديال البيض، وكندوزهم في لا شابليغ. صافي وكنستف هذاك البلاطو. ضروري نفرش لي ديك البلاستيكه حيت غندخلهم للمجمد باش يتحيدوا ليا من داك البلاستيك بكل سهوله، ماشي في البلاطو غادي يلصقوا فيه. غنستمر بهذه الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندي، وضروري نفزق يدي في شويه الماء لان الخليط كيكون كيتلصق. ونشكلوه بهذا الشكل هذا وندوزوه هكا في الطحين، ونعاودوه في البيض ديال البيض، ونعاودوه في لا شابليغ. ممكن ما تحشيوهمش كاع بالفرماج، راه كيجيو زوينين. نستمر بهذه الطريقه حتى نكمل. كيف ما كتلاحظوا هنا قلت غندير معكم واحد الشكيل هكا، هاد الطويولين هكا كيجيو زوينين حتى هما. كديرهم هكا على شكل اصابع. كتلاحظوا كناخذ كميه، هادو ما كندير فيهم لا فرماج لا والو لداخل، كديرهم على شكل هكا صبيعات، كندوزهم حتى هما في الطحين، ونعاود في البيض ديال البيض وفي لا شابليغ. وبالنسبه للبلاطو منين عمر ليا راني غادي نغطي على هذاك القطاع بالبلاستيك وغنحط فوق منه. كيف ما هو موضح في الفيديو راكم غادي تلاحظوا معايا، راه الطريقه واضحه. صراحه البنات والله كيجيو احسن من انكم تشريوهم وعارفين شنو فيهم، توجدوهم هكا لوليداتكم. الصراحه انا هادو كنت كنعتمدهم لوليداتي للمدرسه بزاف، كنت كنصايبهم ليهم. كيف ما شفتوا معايا كنرجع ديك البلاستيكه وكنحط من الفوق. كانوا كينفعوني الصراحه لوليداتي هكا مع المدرسه. عندهم توقيت كونتيني كيتغداو في المدرسه، كنصايبهم ليهم يديهم معاهم، صراحه كيعجبوهم. كيف ما كتلاحظوا استمر بنفس الطريقه، وضروري نديرهم في المجمد. كديروهم ويباتوا ليله كامله، اولا الا درتوهم في الصباح تخليهم يضلوا النهار كامل في المجمد.
كما كتلاحظوا غادي نغطي هذوك القطع حتى هما وندخلهم للمجمد حتى الغد ليه. انا هنايا جبدتهم في الصباح، شوفوا معايا راهم جامدين. صافي طريقه الاحتفاظ ديالهم الا ما بغيتوش طيبوهم ديك الساعات صافي كديروهم في واحد البواطه وكتخليوهم في المجمد الوقت اللي بغيتوهم كتجبدوهم طيبوهم، اما ديروهم في الفران اولا تقليوهم صافي هكا وكتدخلوا البواطه ديالكم للمجمد كيبقاو معكم مده طويله. انا غادي ندير معكم هنا واحد الكميه باش تشوفوهم كيفاش كيجيو في الفران. هانتوما غتلاحظوا معايا كما كتلاحظوا فرشه ليهم ورق الزبده وغندير لهم واحد شويه هكا واحد الخويط ديال الزيت البلديه، عفوا زيت الروميه صافي. وكما كتلاحظوا غنحاول ندهنهم مزيان هكا من كاع الجناب ونقادهم وندخلهم للفران حتى كيطيبوا. راه مباشره من المجمد جبدتهم وغنديرهم يطيبوا، ما نخليهمش حتى يطرخوا. وكذلك الا بغيتو تقليوهم مباشره من المجمد قليوهم. هنا شوفوا معايا راه داك الفرماج خرج هكا شويه، هو اللي هذيك النقيطه الكحله غير فرماج خرج هكاك وتحمر. راهم كيجيو غزالين وغيعجبوا وليداتكم ويعجبوكم حتى نتوما ان شاء الله. كيجيو زوينين بزاف. سمعوا معايا غير التقرميشه ديالهم كيجيو مقرمشين ولدات. انا متاكده الا جربتوهم غادي يعجبوكم وغيعجبوا وليداتكم وما غتبقاوش تشريوهم من الزنقه، غتوليو تصايبوهم لوليداتكم غير في الدار. شوفوا معايا انا غنقطع معكم هذه وشوفوا معايا داك الفرماج كيفاش كيجي سايح من الداخل هكا في داك النوغيت. شفتوا صراحه كيجي زوين الا درتو فيهم هكا الفرماج، وحتى الا ما درتوش راه كيجيو لذيذ. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا باللايكات وبالكومونتيرات الزوينين ديالكم. دوك الكومونتيرات راه كيشجعونا البنات كيخليونا نحطوا مازال فيديوهات صراحه كيشجعوا دوك الكومونتيرات خصوصا الا كانوا زوينين. نتمنى الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم بارطاجيوه مع الاهل والاحباب في مواقع التواصل الاجتماعي. انا غادي نقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه، فرجه ممتعه.